التنظيم اللي مسويته قناة BBC Sport، الافضل لاعبين باليورو، يورو 2024، شنو نقيم بيهم؟ كيفن دي بروين، كيفن دي بروين انطيه المركز الرابع. انا حسب تقديري كيفن دي بروين انطيه المركز الرابع. كيليان امبابي، كيليان امبابي اتوقع انطيه المركز الاول. جود بيلينغهام انطيه المركز الثالث. لوكا مودريتش انطيه المركز الخامس. روبرت ليفاندوسكي المركز الثاني. اندري روبستونز راح اعطيه المركز الثامن. هاري كين، موسيالا، والله يا عمي واحد اضرب من الثاني. السابع، لا لا، هنا وقف، انا وقف التقييم اخوان لان صارت مشكلة بي. يلا تحياتي لكم، لا تنسون متابعه القناة والاشتراك طبعا بالقناة وحسابات التيك توك والاعجاب بالفيديو. تحياتي لكم.